أهلا بكم يهيمن الحزبان الديمقراطي والجمهوري على السياسة الأمريكية منذ عقودة حيث تعود آخر مرة تم فيها انتخاب رئيس من حزب ثالث إلى عام 1848 ويعد الحزب الديمقراطي من أقدم الأحزاب السياسية المعاصرة إذ سبق في التأسيس غريمه الحزب الجمهوري بأكثر من نصف قرن يعد الحزب الديمقراطي أقدم الأحزاب السياسية المعاصرة تتأسس في عام 1798 وتعود أصوله إلى ما كان يسمى بالحزب الجمهوري الديمقراطي الذي تأسس في عام 1792 على يد توماس جيفرسون وجيمس مادسون ويتخذ من صورة الحمار شعارا له نشأ الحزب الديمقراطي على الفكر المحافظ وارتبط بحماية مؤسسة العبودية قبيل الحرب الأهلية الأمريكية والتي نشبت في عام 1862 واكتسب شعبية في الجنوب امتدت من نهاية الحرب إلى السبعينيات من القرن العشرين تعتمد سياسة الحزب الديمقراطي على حماية البرامج الاجتماعية ونقابات العمال وحماية المستهلك ونظم السلامة في مكان العمل وتكافؤ الفرص والمساواة العرقية وإقرار الأنظمة بهدف مكافحة التلوث البيئي يدعم الديمقراطيون مساعدة المهاجرين غير الشرعيين في الحصول على الجنسية كما يميل الديمقراطيون إلى الاتفاق مع الإجماع العلمي حول التغير المناخي ودعم السياسات الطاقة النظيفة أما الحزب الجمهوري فقد تأسس في عام 1854 من بعض المتشقين الشماليين عن الحزبين اليمني والديمقراطي وكان بعض هؤلاء المؤسسين ضد وضعية الرق القائمة آنذاك وضد مطالبات الانفصال الإقليمية وسريعا أصبح الحزب الجمهوري بديلا عن الحزب اليمني وندلا للحزب الديمقراطي ليس للحزب الجمهوري الذي يتخذ من الفيل شعارا له توجه فكري واضح أو عقيدة مذهبية سياسية ثابتة حيث يضم المحافظين الماليين والمحافظين الاجتماعيين والمحافظين الجدد والمعتدلين والمدافعين عن الحريات ويصنف الحزب ضمن أحزاب يمين الوسط ويعتبر الأسواق الحرة وعمل الفرد من العوامل الأساسية وراء الازدهار الاقتصادي لذلك يطالب بعدم التدخل في الاقتصاد وتعزيز المسئولية الشخصية على برامج الرعاية الاجتماعية يرفض الحزب الجمهوري زيادة الضرائب على المواطنين وذوي الدخل المحدود ويؤكد على المساواة وتكافؤ الفرص والحفاظ على تماسك الأسرة من خلال رفضه تشريع قوانين تضرب المجتمع وتقود أسسه من قبيل رفضه زواج المثليين وما بين الأحمر والأزرق تتأرجح أصوات الناخبين الأمريكيين في معركة طويلة تنتهي في الخامس من نوفمبر ليستقر بعدها مرشح أحد الحزبين داخل المكتب الرئاسي في البيت الأبيض بعد مرسم التنصيب في العشرين من يناير